السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في مملكة سيرفانا العظيمة ساد صمت ثقيل ل40 عاماً يخفي خلفه رعباً دفيناً من ماضٍ لم يجرؤ أحد على ذكره. تربع السلطان نور الدين على عرشه بملامحه القاسية، يحكم قبضة يده على مدينة بنيت أسوارها فوق أسرار دامية. في قلب القصر الحجري كان هناك بئر مهجور غطي بألواح حديدية. صادر السلطان أمراً بإعدام كل من يقترب منه أو يهمس باسمه. كان السلطان يعلم أن استقرار تاجه يعتمد على بقاء الحقيقة غارقة في ظلام ذلك البئر بعيداً عن أعين الرعية. في ليلة مقمرة اتسمت بسكون يسبق العاصفة، شوهدت الجارية زينة وهي تسير في فناء القصر وكأن قوة خفية تجذبها. لم تكن زينة تدرك أن خطواتها تقودها نحو البئر المحرم، حيث بدأت الرموز المنقوشة على حافته تتوهج بضوء أزرق خافت. مع بزوغ الفجر اختفت زينة تماماً، ولم يتبقى منها سوى وشاحها الملقى بجانب فتحة البئر المهجور. انتشر الخبر كالنار في الهشيم بين العبيد والخدم، وعادت الهمسات القديمة لتملأ الممرات المظلمة في سيرفانا. كان الجميع ينظر شزراً نحو اتجاه البئر، يرتجفون من فكرة عودة اللعنة التي طالت ابن السلطان الأول منذ عقود. بعيداً عن صخب القصر وقف الشاب باسم يراقب الأسوار، يشعر بضيق في صدره وكأن البئر يناديه باسمه الشخصي. تذكر باسم حكايات جدته عن الطفل الذي ابتلعه البئر ولم يخرج قط، وعن الجرح الذي لم يندمل في جسد المملكة. في الجناح الملكي وقف الأمير كيان في شرفته يطارد طيف حلم يتكرر كل ليلة منذ صغره بطفل يبكي تحت الأرض. شعر كيان أن اختفاء الجارية زينة ليس مجرد حادث عابر، بل هو نداء القدر الذي بدأ يتسلل إلى واقعه المرير. استيقظ الأمير كيان فجأة في منتصف الليل على صرخة طفل اخترقت جدران غرفته، صرخة نادته بوضوح تام. أدرك الأمير أن الكابوس أصبح رسالة، وأن عليه مواجهة ما عجز والده السلطان عن مواجهته طيلة هذه السنين. في الصباح خرج باسم إلى أطراف الصحراء لجلب الماء، لكنه شعر بأن الأرض تحت قدميه تهتز بوقع أقدام غير مرئية. لم يكن باسم يعلم أن رحلته البسيطة هذه ستقوده إلى كشف السر الذي حاولت المملكة دفنه في أعماق البئر الملعون. بينما كان يتقدم في الكثبان الرملية ظهر له شيخ غامض قصير القامة، عيناه غائرتان وكأنهما من زمن سحيق. حذره الشيخ من الاقتراب من البئر قائلا بصوت كفحيح الأفعى: إذا لم يعد الحق لأصحابه ستبتلع سيرفانا عاصفة الدم. ارتجف باسم وعاد إلى المملكة مسرعا، يحمل في صدره كلمات مرعبة لا يفهم مغزاها الحقيقي بعد. توجه باسم إلى والدته العجوز المقيمة خارج الأسوار ليقص عليها ما حدث، فغمرت الدموع وجهها المجعد. اعترفت الأم بمرارة: السلطان الأول قتل شقيقه المنافس وألقى بابنه الرضيع في البئر ليضمن العرش لنفسه. شعر باسم بصدمة عنيفة، فقد أدرك أن دماء بريئة تلطخ أساسات القصر الذي يعيش فيه السلطان الحالي. في القصر واجه الأمير كيان والدته الملكة سولارا، مطالبا إياها بالحقيقة وراء الصرخات التي يسمعها. ترددت الملكة سولارا وهي ترتجف، ثم همست: البئر لا ينسى يا بني، والطفل الذي سرق عمره لا يزال ينتظر العدالة. أدرك الأمير كيان أن نهاية المملكة القديمة باتت وشيكة، وأن عليه التحرك قبل أن تغرق سيرفانا في الظلام. اتخذ الأمير خطواته الأولى نحو البئر في منتصف الليل،
وكان كل نفس يخرجه يزن ثقلا جبالا من المسؤولية. كان يعلم أن مواجهة الماضي المظلم هي السبيل الوحيد لإنقاذ شعبه من لعنة دامت 40 عاما من الخوف. في تلك اللحظة اقترب باسم من البئر من الجهة الأخرى ليلتقي بالأمير في مشهد صامت تحت ضوء القمر. كانت الصخور المحيطة بالبئر تصدر رنينا غريبا، وكأنها تهمس بأسماء الذين غدر بهم في هذا المكان الموحش. فجأة ظهر طيف طفل فوق حافة البئر، ملامحه شاحبة وعيناه فارغتان، يمد يده النحيلة نحو الأمير وباسم. تجمد الجميع في مكانهم، فكل حركة قد تعني نهاية المملكة، وكل صمت يضيف وزنا لسر طال انتظاره. اقترب باسم وكيان من الحافة المظلمة، يشعران بفراغ بارد يسحب أنفاسهما نحو الأعماق السحيقة. بدأت همسات غريبة تتصاعد من قاع البئر، أصوات متداخلة لضحايا قدامى يطالبون بالخلاص والسكينة. ظهرت الملكة سولارا على شرفة القصر القريبة وهي تصرخ باسم ابنها، محاولة منحه القوة لمواجهة القدر. كانت الملكة تدرك أن اللحظة التي خافتها طوال حياتها قد حانت، وأن الأسرار لن تظل مخفية تحت الحديد. أمسك باسم بالفانوس بقوة، بينما مد الأمير كيان يده نحو عمق الفراغ، متحديا الرعب الذي يسكن قلبه. عصفت الرياح فجأة حول البئر، كأنها روح غاضبة تحاول منعهم من كشف المستور أو سحبهم إلى العدم. بدأ الأمير كيان بالنزول على درجات حجرية سرية داخل البئر، وباسم يتبعه بحذر، والظلام يلفهما كالكفن. كان الغبار والرطوبة يغطيان كل شيء، وكأن الزمن قد توقف في هذه الحفرة منذ لحظة وقوع الجريمة الأولى. في أعماق البئر بدأت نقوش قديمة على الجدران تتوهج بضوء ذهبي، كاشفة عن تاريخ المملكة الحقيقي. ظهرت روح الطفل بوضوح أكبر بين الضوء والظلال، وكأنها تستقبلهم بعد انتظار دام 40 خريفاً. شعر الأمير وباسم أن حركتهما القادمة هي التي ستعيد التوازن المفقود لمملكة سيرفانا المنكوبة. ركع الأمير كيان أمام طيف الطفل، وعيونه تفيض بالشفقة والندم على ما اقترفه أسلافه من ظلم. وقف باسم متأملا المشهد بخوف ممزوج بالاحترام، مدركا أن لحظة الحساب الأخيرة قد أزفت. نزلت الملكة سولارا الدرجات خلفهما، وجهها شاحب يحمل كل سنوات الذنب المكبوت في صدرها. كانت لحظة التوبة والإقرار بالخطيئة، حيث اعترفت الملكة بصوت متهدج بكل ما حدث في تلك الليلة المشؤومة. وضع باسم يده على النقوش المتوهجة، فشعر بطاقة غريبة تنبض تحت أصابعه، تحكي قصصا منسية. انعكس الضوء على وجوههم، كاشفا تفاصيل الماضي المظلم الذي حاول السلطان نور الدين طمسه بكل قوته. أمسك الأمير كيان بيد روح الطفل برفق، فانتشر ضوء أزرق مريحا يحيط بالمكان ويطرد الظلمة. كانت لحظة إعادة التوازن، حيث شعر الجميع أن الأرواح المعذبة بدأت تجد طريقها نحو السلام أخيرا. بجانب البئر كانت المملكة كلها تراقب في صمت، يشعرون بهدوء غريب يتسلل إلى قلوبهم المذعورة. بدأت جدران القصر تهتز بخفة، وكأن الحجر نفسه يتنفس الصعداء مع رفع اللعنة القديمة عن المكان. ركعت الملكة سولارا بجانب حافة البئر وهي تنحب، تطلب العفو من روح الطفل ومن شعب سيرفانا. أيقن الأمير كيان وباسم أن التسامح والاعتراف هما المفتاحان الوحيدان لاستعادة مجد المملكة الضائعة. بدأت النقوش المتوهجة تتلاشى ببطء، وانحسرت الطاقة الملعونة مع خيوط الفجر الأولى التي دخلت البئر. أفرغ البئر أخيراً عن حمله الثقيل من الأسرار والصرخات، وعم السلام المكان لأول مرة منذ 40 عاماً. تجمع الخدم والقرويون في فناء القصر، وعيونهم مليئة بالدهشة والراحة بعد زوال ثقل اللعنة.
ملأ الصمت المفعوم بالرهبة المكان، وبدأ الناس يشعرون بالحرية الحقيقية التي سلبت منهم طويلاً. خاطب الأمير كيان الحشود بصوت ثابت: اليوم ندفن الظلام ونبني مستقبلاً لا مكان فيه للدم أو الخداع. وقف باسم بجانب الأمير فخوراً، يرى في الأفق بداية عصر جديد لمملكة تطهرت من آثامها. انضمت الملكة سولارا إلى ابنها، معلنة أمام الجميع أن أسرار الماضي ستكون دروساً للحاضر. بدأ باسم في مساعدة القرويين على تنظيف ساحة القصر، وابتسامته تعكس فخره بالمساهمة في هذا التغيير. أدرك الجميع أن أصغر الآمال يمكن أن تهدم أكبر أسوار الظلم إذا وجدت القلوب الشجاعة. وقف الأمير كيان على الشرفة يتأمل الصحراء الشاسعة، مدركاً أن حكمه سيعتمد على الحكمة والعدل فقط. كان يعلم أن بقاء المملكة يعتمد على يقظة القادة وعدم السماح للظلم بالتسلل إلى القلوب مجدداً. أشارت الملكة سولارا نحو الأفق وهي تتحدث مع ابنها عن خطط إعمار الأحياء التي عانت من التهميش. كان التفاهم بينهما واضحاً، فقد قرر قيادة سيرفانا نحو عصر من الأمن والرخاء الحقيقي. امتلأ فناء القصر بضحكات الأطفال ولعبهم، بعد أن كان مكاناً محظوراً تسكنه الأشباح والخوف. شعر سكان المملكة بالحرية والسعادة، فالسلاسل التي قيدت أرواحهم قد تكسرت إلى الأبد. تجول الأمير كيان بين القرويين، يصافحهم ويستمع لمطالبهم ليرسخ الوحدة الجديدة بين الحاكم والمحكوم. وقف باسم والملكة سولارا يراقبانه بفخر، موقنين أن إرث الخوف قد انتهى بلا عودة. تم ختم البئر الملعون بقطعة رخام بيضاء نقية، نقشت عليها كلمات السلام والمغفرة. تلاشت الرموز السحرية المظلمة تحت ضوء الشمس، وأصبحت الحجارة تعكس ضياء يبعث على الأمل. انضم باسم إلى أصدقائه في السوق، يتبادلون القصص والضحك، والشعور بالأمان يغمر قلوبهم. بدأ المجتمع في الشفاء من جروح الماضي، والعيش في حياة لا يحكمها القلق من الأسرار المكتومة. جلست الملكة سولارا وحدها في غرفتها، تشعر براحة لم تعرفها منذ أن وضعت الخطيئة في عهدتها. كانت تعلم أن الصرخة قد توقفت، وأن روح الطفل قد وجدت مستقرها النهائي في عالم النور. وقف الأمير كيان ممسكا بمصباحه الصغير المتوهج، يتأمل الرحلة الشاقة التي خاضوها جميعا. أيقن أن الشجاعة والحكمة هما اللتان ستحميان سيرفانا من أي ظلام قد يحاول العودة مستقبلا. في الصباح التالي بدأت القوافل التجارية تعود للمملكة، محملة بالبضائع والأخبار السارة من الممالك المجاورة. تحول القصر الحجري من حصن للمؤامرات إلى منارة للعلم والعدل يرتادها الجميع. قرر الأمير كيان تعيين باسم مستشاراً له لشؤون الرعية، تقديراً لشجاعته وإخلاصه في كشف الحقيقة. تم توزيع الذهب الذي وجد في مخازن السلطان الظالم على الفقراء لبناء بيوت ومدارس جديدة. أصبحت قصة البئر وسيرفانا درساً يدرس للأجيال القادمة عن عاقبة الظلم وقوة الصدق. احتفلت المملكة بذكرى الخلاص، حيث أضيئت آلاف الفوانيس في سماء المدينة لتطرد بقايا الظلام. عادت الجارية زينة التي فقدت، حيث وجدت في واحة قريبة فاقدة الذاكرة، لكنها استعادت حياتها بسلام. شعر السلطان المخلوع نور الدين في منفاه بمرارة الهزيمة، لكنه أدرك أن الحق أقوى من التيجان. زرعت الورود والأشجار حول مكان البئر القديم، ليتحول من رمز للموت إلى حديقة تنبض بالحياة. استعادت سيرفانا مكانتها كأجمل ممالك الشرق، يقصدها المسافرون ليسمعوا قصة انتصار النور. كان باسم يمر يومياً بجانب الحديقة، يبتسم للطفل الخفي الذي يراه في خياله وهو يلعب بسلام. الملكة سولارا بدأت في كتابة مذكرات المملكة لتضمن ألا ينسى التاريخ ما حدث وما تم إصلاحه.
الأمير كيان لم يتوقف يوما عن العمل، باحثا عن كل مظلوم ليعيد إليه حقه المسلوب. تحولت الصرخة التي لم تنقطع ل40 عاما إلى ترانيم حب ودعاء بالخير لكل من ساهم في كسر اللعنة. بنى القرويون نصبا تذكاريا صغيرا في وسط المدينة يحمل أسماء الذين ضاعت حقوقهم في سنوات الصمت. غدت المملكة نموذجا للتعايش، حيث لا فضل لحاكم على محكوم إلا بالعدل والصدق. في ليلة هادئة وقف الأمير وباسم والملكة على الشرفة ينظرون إلى أضواء المدينة المستقرة. شعروا جميعا بروح سيرفانا وهي ترفرف حولهم، ممتنة للشجاعة التي أنقذت كيانها من الانهيار. أغلق الفصل المظلم من تاريخ المملكة إلى الأبد، وفتحت صفحة بيضاء ناصعة يكتبها الأمل. وفي آخر مشهد تظهر المدينة من بعيد وهي تتلألأ تحت ضوء النجوم، بينما تهمس الرياح بسلام أبدي. وهنا انتهت القصة. شكرا لكم يا جماعة على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك، ويا ريت شير، ويا ريت تكتبوا لي تعليق، واستنوني إن شاء الله في القصة القادمة.